الجو لا علاقة بالشوا، ولكن غنشوي. شتا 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 شتا، سمعوا على شتا، سمعوا على شتا، يا سلام. واخا الشتا، الشاب بلال بغا الشتا. شوايه شوايه. كانت خالد كان تيسلقو، خالد كان تيسلقو. Dammi un po' d'aglio. ها توما، يا دردر عليه الملحة دردر، وسير جيب الملحة، سير راه يطيب من السوس خايب. الغزالات ديالي تيسولوا لي على الشعيبيه، تيصحابوك مشيتي. لا ما مشيتش. ها هي. انا باقا جالسة البوم هنا، والله تيوليو يجروني بالشطابه، قالت العربي والفاره توريني باب الدار. لا واه لا واه. لا لا، نسيبي عزيزه عليا انايا، تيبغيني مسكين، جالسة معاه، وعزيزه عليا بنتي جوليا. دابا انا واخا عندي اكرام، جوليا راه عز ليا من اكرام. ياك. جوليا دابا هي مو عيني، راه انا طلبته، قلت لي عطيها ليا نديها معايا المغرب، قال لك لا. قال لك تمرض. قال لك تمرض في المغرب، بحال حنا عندنا الناموس، راه عندنا تيدوروا على الزبالة، شعورهم بحال الذهب، مالهم ما مرضوا، عا بنتك حتى بغات تمرض. ايوا هادشي اللي قال. Ti vuoi portare Giulia in ايوا هذا ما كان كي دايرين No, بعدا. no, مبروك no, no. وشركم. Niente. Giulia لاباس عليكم؟ سمتو شوال ولا لا؟ صوب شلاضه. ايوا امي. ايوا عبد الله، انا درت واحد المطيشه وواحد البصله، شلطت مع قلبي ودرت مع زويتينات، ضربت. ضربت. ضربت، عرقت الخبز، الخبز، انا الخبز عندي، الخبز هو المشكل. ايوا. عبد الله. كلشي مزيان. عبد الله. ما مصوبة. بنتي جات اليومين صحابك مشيتي. لا لا لا، البارح ضليت، مشيت انايا تمحطت مع راسي وما تيهضروا، انا مشيت تمحطت مع راسي باش Avevamo il mais, c'è ancora? Non lo so. ماما راه تتحلمي بنيتي، قالت كون عبغي يعطيها ليا نديها معايا، تحلمين. مالها مرت خوك ضل مراكبه. Guarda che non sta bollendo perché l'acqua è fredda. ايش؟ هو بغى يطيب لينا السكون. ما شعلتيش على البطاطا؟ شعلت والله حتى شعلت حي. البنات عافاكم ما تبقاوش تدعيو فيا، لحقاش ماشي غير نتوما اللي مطبطباكم طاب طاب، راه حتى انا مطبطباني طاب طاب، حقاش هي باش كنرسل واللي عيط تيقول طبطبي علينا اختي. يعني راه حنا كاملين في الهوا سوا، والله العظيم، والله العظيم البنات الا application زوينة هي اللي تنستعمل اكثر من عام وانا تنستعملها، غير استعملوها بعينكم مغمضين، عرفتوا ما تيديروش لكم قوة المشاكل بقوة ديك الاسئلة. ملي تبغي ترسلي بحال 800 اورو 1000 اورو تيبقاو يسولوكم شكون، منين جاوك في application ات اخرى، وتيبقاو يسولوكم السبب لاش باغا ترسلي، شنو هو السبب، واش دواء، واش تيبقى يسولوكم شي اسئلة، عرفتوا تيدوزوكم من عين لبره، وما يمكنش تصرفي مبالغ بزاف. مع طابطاب حتى ل 2000 اورو ممكن ترسلي، يعني بعينيك مغمضين رسلي فلوسك تيوصلوا في امان الله وحفظه، وممكن يتوصلوا بهم ولا يتستسلموهم في اي وكالة كاش بلوس في المغرب. والغزالات ديالي ما بقى لي الا نقول لكم جربوها، جربوا l'application غادي تعجبكم بزاف، وانا متاكدة انكم منين غتجربوا طاب طاب ساند ما غتبقاوش تبدلوها، لحقاش فعلا application زوينة بالنسبة لنا حنا اللي كنرسلوا الفلوس للمغرب، غادي تريحكم. ما كاملاش ثواني معدودة البنات كيوصلوا الفلوس، ما كاملاش دقيقة كيوصلوا الفلوس. كتكتبي غير السمية والكنية ديال لمن باغا ترسلي الفلوس والمبلغ وصافي، تتكوني منزله l'application كترسلي فلوسك في امان الله، كيتسلمهم في اي وكالة كاش بلوس في المغرب. وكاينه 10 اورو كتزادك على الفلوس اللي باغا ترسلي بال code promo ديالي اللي هو اكرام مكتوبة كبيرة، غتزادك 10 اورو على الفلوس اللي باغا ترسلي، والارسال ابتداء من 10 اورو ممكن ترسلي الفلوس. وزيادة على ذلك اللي عندها compte في التجاري وفا بنك وبغات تحول ليه الفلوس، ممكن تحولي الفلوس عن طريق طاب طاب ساند ماروك، راه gratuit، كتحولي فلوسك فابور وكيوصلوا sur place. هذا هو l'avantage اللي كاين. هو ان فلوس كيوصلوا ديك الساعة ديك الساعة ديك الساعه، ما تيبقاو لا يومين لا 3 ايام، وفابور، ما كتخلصي حتى اورو، فابور، كترسليهم فابور والصرف طالع. اخيرا الغزالات ديالي، واخيرا كملنا. كي دايرين؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وباحسن الاحوال ان شاء الله، وتكون اموركم هانيه وتكونوا كما العادة بصحة جيده. كما تنقول لكم دائما، صحيحه صحيحه. اليوم مني كاينه صحيحه، رانا جمعت الجرده وسيمينيت وغرست الورد وغرست les hortensias. غرست في الاول les hortensias وما صدقوش، وعاودت شريتهم وغرستهم. المهم راه درنا الغرس ودرنا داكشي اللي خاصو يدار. المهم تنحس براسي à l'aise لحقاش درت شي حاجة في نهاري. الغزالات ديالي، بغيت نهضر لكم على l'application Tap Tap Send Maroc، application لي فابور. نخرج برا ونهضر. application لي فابور، كتيليشارجيها فابور، وفيها الارسال كذلك فابور، والصرف طالع. البنات، application لي زوينة بزاف، ما غاديش تلقاو ما احسن منها. application لي رائعه، انا اكثر من عام وانا كنستعملها وما عمرني ما بدلتها وما عمرني ما نبدلها، لحقاش ما كيصدعوش لك راسك بقوة الاسئلة البايخه ديال من اين لك هذا، ولاش باغا ترسليه، ولاش ولمن، وشنو هو السبب مني كتبغي ترسلي مبالغ كبرى. ابليكاسيونات اخرى، à part que انك كتخلصي على فلوسك، كيزيدوك بقوة الاسئله. Tap Tap Send Maroc ما فيهاش هذا الشيء كله البنات، وكاينه 10 اورو.